اتعلم باللي انك تعيش للاخره، يعطيك ربي الدنيا. ويعطيك ربي الدنيا ماشي معناتها الدراهم، يعطيك بركة تعيش بها. وإلا عطاك البركة والله ما تسحق حاجه، والله تعيش في نعيم وتعيش في سعاده. ولذلك من وجد الله ماذا فقد، ومن فقد الله ماذا وجد. الانسان اللي عنده ربي، اللي عنده ربي والله وتنحي له كل شيء غير يعيش ما شاء الله. والله هو يعيش سلطان، عنده ربي نحي له الدنيا كلها. ولذلك الان وكي تفقد ربي خسرت ربي، خسرته، ماكش مليح معاه. الاذان يأذن انت ما تصليش، ما تذكرش الله، نهار كامل عايش ما على بالك تاكل بيمنى ولا بيسرى، كيف كيف عايش كيما حبيت انت، ما عندكش حاجة تمشي بها وهي القانون تاع رب العالمين. ما راكش تسال كيفاش هذه السنه، كيفاش هذا التوحيد، كيفاش دين الله عز وجل، كيفاش نخدموا به. ما على بالكش كاع بالدنيا وماشي وخاسر رب العالمين. يا والله تكسب مئات الملايير والامه كامل تحيلك، والله غير تعيش خاسر. ربي يعافينا ويعافيك، لانك فقدت واحد الكون كله يمشي تحت يده، وفقدت واحد هو الخالق لهذا الكون، وفقدت واحد هو راه يقول لنا وان من شيء الا عندنا خزائنه. ربي قالنا شوف، تحوس على الزين، تحوس على المال، تحوس على السعاده، تحوس على التوفيق، تحوس على الايمان، تحوس على اي حاجه، الخزائن راهي عند مولانا، المفاتيح راهي عنده. فلذلك اكسبها مع مولاك، اكسبها مع مولاك، تعيش في راحة تامة وتعيش في سعادة. وارضى بما قسم الله لك تكن اغنى الناس. العاقل الذي يعتني بتغذيه قلبه قبل تغذية بدنه، والا يولي ما عندناش توازن. واش ولينا؟ ناكلوا ونشربوا عايشين وخلاص. لو كان يجي انسان يسالنا في الشارع على خدعه يقولنا علاش راكم عايشين، والله ما نعرفوا نجاوبوا. عايشين باش ناكلوا، عايشين باش نعيشوا، عايشين باش نربوا الاولاد، عايشين لا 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 لا، ماشي هذه. ولقد كرمنا بني ادم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل اناس بامامهم. اي علاش خلقك الله؟ خلقك باش يوم القيامة يقول لك ارواح، وكلتك وشربتك ولبستك ورقدتك وفرشت لك وسكنتك، اعطيني واش درت. بعثناك mission، اعطيناك les frais de mission. سيدي واش درت لنا ال mission هذه؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. هذه المهمة اللي خلقك الله على جالها. فالان انت ماشي معناتها ليعبدون معناتها تريح نهار كامل في المسجد، لا لا لا. يعبدون كيما كي يأذن المؤذن تكون انت حاضر في المسجد تلبي نداء الله، كما انك تقوم بامورك اللي يعطاها لك الله في الحياه، بصح ما تجعلهاش هي الهدف وتقول.